السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة وصفة نت. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم طريقة تحضير هاد الوصفة الرائعة والفعالة والمجربة لعلاج السعال او البرد في 3 ايام. وصفة آمنة للحوامل وكذلك للأطفال الصغار، وهي مجربة 1,000,000% ونتائجها مضمونة بإذن الله. بالنسبة للمكونات غادي نحتاجو اللفت أو الفجل الأبيض، القليل من السكر سنيدة أي السكر الخشن، ثم أو العسل. ويستحسن استعمال العسل، يعني إذا كان متوفر عندكم العسل، عسل النحل 100% طبيعي، أفضل من السكر، لكن إذا لم يتوفر فكذلك الوصفة بالسكر تعطي نتائج جد مذهلة. نمر الآن نوريكم طريقة تحضير الوصفة بطريقتين. إذن على بركة الله. بالنسبة للطريقة الأولى غادي ناخذ الفجل أو اللفت ونقوم بعمل ثقب من الوسط بهذا الشكل. إذن على بركة الله كما كتشوفوا هنايا فرغنا الوسط. الآن نقوم بوضع السكر أو العسل، يعني الاختيار كيبقى لكم. إلا كان متوفر عندكم العسل، عسل طبيعي، عسل نحل حر أو حقيقي 100% فنستعملوه، وإذا ما كانش عسل حقيقي وعسل حر فنكتفي فقط بالسكر الخشن أو السكر سنيدة. نعمرو الوسط. كما ممكن أيضا نستعملو السكر، يعني السكر عادي، سكر على شكل حجر، بنفس الطريقة، يعني نعمرو هاد الحفرة. إذا كما كنشوفوا هنايا عمرنا اللفت، هنايا كنوضعوا الغطاء ونوضعوه جانبا ونخليوه تقريبا لمدة ساعتين على الأقل، ويستحسن ليلة كاملة. إذا نمروا نوريكم الطريقة الثانية. بالنسبة للطريقة الثانية هي كناخذوا كذلك هاد اللفت أو الفجل وكنقيوه. إذن هنايا كناخدو حكاكة في الجهة الصغيرة نحكو هاد اللفت. إذن هنايا من بعد ما حكينا اللفت كناخدو هنايا سواء نوضعو عليه السكر، يعني هنايا وريتكم طريقة ثانية السكر، أو نوضعو العسل. بالنسبة لهاد العسل هو عسل برتقال، أنا هنايا غنستعمل هاد العسل هو عسل ديال الربيع، يعني عسل الربيع، وهو أحسن وأفضل من عسل البرتقال العادي. ويستحسن لو كان عندكم عسل كاليبتوس، يعني يعتبر أفضل بالنسبة للعلاج. إذن بنفس الطريقة كنحركوا العسل مع اللفت أو الفجل. كما كنلاحظوا هنا بأنه بدا كيطلق لينا الماء. إذن بنفس الطريقة كنسدوا العلبة وكنحتفظوا بها لمدة ليلة كاملة أو فقط ساعتين، يعني يستحسن نخليوها في الثلاجة لمدة ليلة كاملة قبل الاستعمال. إذن متابعينا الكرام، ها هو شكل الوصفة بعد ما مرات ليلة كاملة. إذن وها هو العصارة اللي كنشربوه بعد كل وجبة لمدة 3 أيام، 3 مرات باليوم. النتيجة ديالها رائعة وفعالة ومضمونة 100% بإذن الله. وبالنسبة لهاد اللفتة كما كنلاحظوا فكنلاحظوا هنايا خروج الماء، وهاد الماء هو اللي كنشربو كذلك بعد كل وجبة. بالنسبة للوصفة فهي فعالة ومجربة 100% ونتائجها مضمونة بإذن الله. نتمنى انها تعجبكم. الى عجباتكم ما تنساوش لايك للفيديو وتشتركوا في القناة باش توصلوا بكل جديد. الى وصفة اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.